خير من نزل النفوس أراحل. بالأمس جئت فكيف سترحل. بكت القلوب على وداعك حرقة. كيف العيون إذا رحلت ستفعل. ما لشهر الصوم يمضي وشهور باقي العام كم تتمهل. عشنا انتظارك في الشهور بلا وقت، فنزلت فينا زائرا متعجل. ها قد رحلت أيا حبيب وعمرنا يمضي، ومن يدري أنستقبل. فعساك ربي قد قبلت صيامنا. فعساك ربي قد قبلت صيامنا. فعساك ربي قد قبلت صيامنا. وعساك كل قيامنا تتقبل. يا ليلة القدر، يا ليلة القدر المعظم أجرها، هل اسمنا في الفائزين مسجل؟ قائم كم راكع كم ساجد قد كان يدعو الله بل يتوسل. وسنكمل بإذن الله تعالى من كلمات مولانا العالم العارف بالله فضيلة الشيخ بخيت أحمد إبراهيم سند، الله أن يبارك فيه وفي ذريته جميعا. وقد كان يقول دائما في شهر رمضان الآخر: رمضان شهر يغفر فيه المجيب ذنوبنا. طوبى لعبد صامه إيمانا. بالله يا شهر الهدى لا تنسنا. بالله يا شهر الهنا اشفع لنا. واذكر لربك خوفا ورجاء
أوحش الرحمن منك صلاتنا، لا أوحش الرحمن منك قيامنا، لا أوحش منك دعانا. يا ليت يا شهر الصيام، يا ليت يا شهر الصيام، يا ليت يا شهر الصيام على الدوام، وتكون شهرا كل شهر وليس شهرا كل عام، وتكون شهرا كل شهر وليس شهرا كل عام. فيك الليالي مشرقة، فيك المحبة والسلام. يا ليت العام بأكمله رمضان لكي يصبح أجمل، صوم وصلاة عبد لا ينام. الصوم صبر واحترام، لا فسق فيه ولا حرام. رمضان شهر سكينة ورحمة يا ليت العام رمضان لكي يصبح أجمل، صوم وصلاة وزكاة وقنوت عبد لا ينام. رمضان مثل المصطفى يشفع لنا يوم الزحام. رمضان بشرى المصطفى يشفع لنا يوم الزحام. يأتي مسرعا وكأن ما نام. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. قر عيني بالرسول المصطفى مسك الختام. أحزان قلبي لا تزول حتى نبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وتقر عيني بالرسول المصطفى مسك الختام. اللهم صل وسلم وبارك